بسم الله الرحمن الرحيم. أنا في أول أيامي بعد العودة ومن داخل سوق صابرين، نهاية شارع الشنقيطي، مرتع الصبا، محل محطة الرومي ومحطة مهاجر. فأنا سعيد بأنه يعني أزور السوق، وما شاء الله كل الطيبات، كل الخضار، اللحوم، الحمد لله الخير وافر. فعلا نحن بلدنا بخيراتها. الكلام اللي بنسمع فيه ده كله كلام فارغ. ما يقولوا لك انا بتكلم عن يعني من ارض الواقع، بتكلم من سوق صابرين. الخير وافر، كل الخضار، كل اللحوم، بحمد الله تعالى، كل الفاكهة باشكالها والوانها، كله متاح وفي اسعار بحمد الله تعالى متاحه. انا بطمن كل اهلنا البرة وبقول لهم نحن بلدنا بخيراتها، والبلد اللي بتشبهها ياتا. هي ديارنا ونحن احبابها وما نقبل فيها اي حاجة باذن الله تعالى. نقول للكل هلموا، تعالوا، بلدكم بعافية وبلدكم افضل لكم، بلدكم حضنكم، افضل لكم زي ما تقولوا من حياة الذل، افضل لكم من الحياة بتاعه الاهانه. احنا زي ما بيقولوا شعبي ما بيقبل انه يتهان. احنا شعبي عظيم وشعبي زي ما قلنا ما بيشبه غيرنا. انا كلامي ده بتكلم يعني live من داخل سوق صابرين. البلد بخيره، البلد بخيره وربنا منعم عليها، ونحن ان شاء الله نحن بكره بتاعتنا ان شاء الله افضل، وان شاء الله مستقبلنا اخضر. يعودوا اولادنا عشان يبنوا ديارهم وعشان يبنوا سودانهم وعشان يكملوا تعليمهم، والما بيتاثر باذن الله تعالى باي زي ما بتقولوا زمن من الازمان. واحد جاي ناكل البمبي، ناكل الخضار. تعالوا، ليس من راى كمن سمع. انا بتكلم عن واقع، كنت بسمع لكن كسرت القيد، والحمد لله انا جيت ماشي، ما عندي بطاقة في جيبي، ما عندي جواز في جيبي، انا قاعد داخل دياري، انا قاعد داخل بلدي. ان شاء الله يا رب العالمين في live اخر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.